اليوم الفيديو بما انه عن منتج معين وهذا مو محتواي، بس انا هيك حبيت اني اسوي هالمحتوى، فقررت اني احط طاولة قدامي، بس ما في عنا طاولة احطها قدامي، او في بس ما في محل احطها، فحطيت تخت. المهم لا تهتموا، اهتموا بالمنتج الاسطوري تبعنا، لانه اليوم راح نحكي عن سماعة R50i. اول شي راح نعمل انبوكسينج عن هاي السماعة. اول شي شوفوا العلبة، هي مكتوب فيها الميزات وكلام فاضي. بعدين لما بتفتحوها بيطلع لكم هذا الكتاب مكتوب فيه كلام فاضي بكل اللغات، مكتوب اذا بتطبوا السماعة بتنكسر، كتر خير. وبعدين بيجيكم ورقة التعليمات. هي الورقة بكتبوا لك دوستين بتعلي الصوت، بس بكتبوا لك اياها ب10 اسطر. بعدين بتجي هون السماعة وبيجي معها شريط تايب سي، بس انا نسيت اني احطه، وبيجي معها حبل مشان اذا بدك تعلق بشي محل. فهون وهو قاعد بيستعرض السماعات حب يسوي لنا نكتة سخيفة. يا شباب سامحوا سامحوا ويستر على كل شي. وين السماعات؟ ضيعت السماعات. اخت بدي ادور عليهم. ها مغلب السماعات انا حيطن. اسف مرة ثانية. وبجي مع السماعات 3 مقاسات من الجلد اللي بتحطهم بأذنيك مشان العزل ومشان قوة الصوت. والسماعات مغناطيسهم قوي مثل ما انتم شايفين، ولكن مرة طبوا مني طارت كل واحدة باتجاه، انا مالي خبر. من مميزات هي السماعة اللي كاتبينها على الكرتونة، الصوت قوي عبر مكبر صوت داخلي مقاس 10 ملم. هي من عينيك سرقت النار وقمت بأخطر ثوراتي. الميزة الثانية اللي محطوطة على الكرتونة هي الشحن اللي فيها، يفضح عرضها الشحن، يعني يمكن ما اتوقع انه هي بهاي السعر الا من شان الشحن. السماعة الوحدة بتطول معك 10 ساعات، فرض ضربك تحطها هيك 10 ساعات وتضل قاعدة بتسمع عادي جدا، ما في ولا اي مشكلة. ومع العلبة 30 ساعة. الميزة الثالثة اللي هي الميكروفون. جربت انا احكي فيها تليفونات مع ناس وانا بالشارع وكان الصوت كتير منيح، جربت احكي مع ناس بالنادي وكمان كان الصوت كتير منيح، ولكن بالورشة اذا كنت انت شاب بشتغل بتركيا بالورشات بدك تحطها السماعات وتحكي تليفونات وقاعد بتسأل عن الدقة زبالة. صراحة ما بتنظلم السماعة، لانه بالورشة كتير ضجة، في 1000 ماكينة ومشعلين اغاني وكذا فشي صعب انه السماعة تلتقط الصوت. الميزة اللي بعدها اللي هي مقاومة رذاذ الماء، يعني هي ما انه بتحطها هيك بتنزل تسبح مثل الجدبة، لا ما في هيك شي. يعني هاي المقاومة بقولوا لك عن العرق وقت بتعرق بالنادي، السماعة عادي بتكون هيك مروقة انه هي على العرق. لا مو لهالدرجة، ايش هالوصف الغبي اللي انا وصفته. يعني المهم انه بتتحمل شويات مي، ما تروح تحطها تقول له رفيقك رشني سط المي، لا. والميزة الخامسة والاخيرة هي انه تدعم البرنامج اللي بتقدر تفتحه، بتحط مود الموسيقى اللي بدك اياه، مود اذا بدك تدوس دوستين ايش بدك اياها تسوي، اذا بدك اياها تضل دايس ايش بدك اياها تسوي، اذا بدك تنقرا نقرا ايش بدك اياها تسوي. فهدول الاشياء اللي بالبرنامج، ولكن عزل الكتروني ما فيها، انا توقعت انه يكون فيها، ولكن لما بتحطها اصلا الجلد اللي حاطينه هن عزلهم جبار، عزلهم رائع يعني، فما بتحتاج لشيء انك تهيئ، ما بتحتاج لشيء، قصدي انه. وانا اكتر شيء عم بمدح بشحن السماعات، لانه انا اشتريتهم اليوم الثلاثاء الماضي واليوم انا في يوم الاربعاء، وكل يوم عم بستعملهم تقريبا ساعتين 3 وما شحنتهم الا 10 دقايق اول ما جبتهم. لهلا اسبوع كامل بدون شحن يعني. فيعني هي السماعة بتقدر انك تستعمل لشيء انك اذا بدك تروح سفرية اسبوع فيك تاخذ هاي السماعة تشحنها مرة وتاخذها، بجوز تروح اسبوع وترجع كل يوم تسمع ساعتين 3 وعادي تكفيك، تقلك انت كفو. بس لو انكم وصلنا لنهاية الفيديو ان شاء الله انه يكون عجبكم، لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه. اذا بدكم مراجعة عن اس 21 الترا بسوي لكم مراجعة جبارة. وبس، لا مو هي انا بعمل هي وبس. سلام.